السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد قيمة x و y. معنى هنا x زائد y بتساوي 6، دي المعادلة الأولى. والمعادلة الثانية x و y بتساوي 36. المطلوب طبعا إيجاد قيمة x و y. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر دي هنسميها المعادلة الأولى، والتانية دي هتكون معايا المعادلة التانية هنا. طيب من المعادلة الأولى هنبدأ اللي هي كانت بتقول لي إن x زائد الواي بتساوي الستة. يعني هنا ممكن ان احنا نقول ان الواي بتساوي 6 ناقص الاكس. نروح للمعادلة التانية وناخدها اللي كانت بتقول لي ان الاكس هنا نعوض عن قيمة الواي فيها في المعادلة. يعني اذا الاكس مضروبة في اكس واي، يعني الواي هنا قيمتها 6 ناقص الاكس بتساوي هنا الستة وتلاتين. طيب يبقى هنا 6 اكس ناقص اكس تربيع بتساوي الستة وتلاتين. طيب لو حبينا ان احنا ندخل الستة وتلاتين للداخل وفي نفس الوقت نخلي الاكس تبقى في الاول، يعني سالب اكس تربيع زائد ستة اكس سالب ستة وتلاتين، دي بتساوي هنا صفر. طب لو جينا ان احنا نقسم طبعا على سالب واحد، يبقى اذا دي عشان نحصل على ان الاكس دي تبقى اكس موجبة، اكس تربيع موجبة. هنا طبعا ده هتبقى سالب ستة اكس، وهنا موجب ستة وتلاتين بتساوي هنا الصفر. يبقى أنا قسمت على كام؟ سالب واحد. طيب هبتدي ان انا هنا في الشكل اللي احنا شايفينه ده هنستخدم قانون مميز العام. هيكون معايا هنا الاكس اهي، اكس بتساوي شرطة الكسر بتاعتنا بيبقى سالب البي موجب او سالب، وناخد جذر التربيعي لبي تربيع سالب 4 A C على 2 A. نبتدي نعوض عن الكلام ده في المعادلة اللي موجودة معايا هنا. يعني قيمة الإكس بتساوي، ناخد الشرطة الكسر بتاعتنا، سالب البي. يعني هنا أدي السالب هي موجودة من الأول، والبي قيمتها بسالب ستة، يبقى سالب ستة. جميل. موجب أو سالب، وناخد علامة الجذر التربيعي. البي تربيع اللي هي سالب ستة، سالب ستة تربيع أهي، سالب أربعة مضروبة في الإيه هنا اللي هي واحد، يبقى هنا في واحد. في عندك كام؟ السي اللي هي ستة وتلاتين على الاتنين في الإيه، يعني الاتنين في واحد. فبالتالي هيكون معانا هنا الإكس بتساوي سالب في سالب، طبعا بيكون إيه معايا؟ موجب. يبقى هنا موجب ستة، موجب أو سالب هنا جذر التربيعي هيكون للستة تربيع هنا، يعني ستة وتلاتين سالب. لما تيجي تضرب الأربعة في واحد في ستة وتلاتين هيكون هنا 144 على طبعا اتنين في واحد بيكون باتنين. يبقى إذا قيمة الإكس بتساوي هنا الستة موجب أو سالب جذر كام؟ سالب 108 على كام؟ على الاتنين. طيب هنا المية وتمانية احنا هنبتدي ان احنا نعمل لها عملية تحليل. المية وتمانية اهي على الاتنين يكون نص المية أربعة وخمسين، نص المية وتمانية أربعة وخمسين. هنا على الاتنين نص الأربعة وخمسين سبعة وعشرين. هنا على الاتنين يبقى تسعة على التلاتة، آسف ده على التلاتة مش اتنين، على التلاتة تسعة، وهنا على التلاتة يكون الناتج تلاتة، وهنا تلاتة يبقى يكون الناتج ايه؟ واحد. معايا كام اتنين؟ اهي اتنين، وهنا كام؟ تلاتة، تلاتة. طيب يبقى اذا الاكس هنا هتساوي شرطة الكسر بتاعتي، وهبتدي اكتب الستة، وهنا موجب او سالب معانا. ناخد الجذر التربيعي، وبدل المية وتمانية هنبتدي نكتب ايه؟ اتنين اهي، أس اتنين. يبقى اتنين أس اتنين مضروبة في تلاتة معايا. التلاتة كام هنا معايا؟ تلات مرات، صح؟ هنخلي واحدة تلاتة أس اتنين في تلاتة واحدة لوحدها. جميل.
عشان طبعا 3 أس 2 ده يعني 3 في 3 9، تمام، المعروف الجذر بتاعها. فبالتالي في هنا سالب ايه؟ سالب الواحد على كام؟ على الاتنين. جميل جدا. طيب هنا ما ننساش لان كان هنا دي سالب، فاهمني؟ عشان يبقى بالتالي الاكس هنا بتساوي ادي الستة موجب او سالب. جميل جدا. طيب هنا دي معناها بكام؟ القيمة بتاعتها بكام هنا؟ باتنين اهي، مضروبة في، ونفس الشيء هنا التلاتة في، هنا دي ايه؟ جذر ايه؟ جذر التلاتة. جميل. في سالب واحد يعني في هنا الاي. جميل. على كام؟ سالب واحد لانه تحت الجذر، فبالتالي بيكون الاي. هنا اكس بتساوي الستة اهي، هنخليها على الاتنين، وادي موجب او سالب اهي زي ما هي. جميل. هنا الاتنين اهي في التلاتة اهي، خلي الاي في الاول وخلي جذر التلاتة اهي. جميل جدا. على الاتنين، فيبتدي ان انت تختصر الاتنين دي مع الاتنين اللي موجودة هنا، ومن هنا هنطلع بقيمة الاكس هتساوي الستة على الاتنين، يعني الناتج هيكون معاك تلاتة اهي، تلاتة وموجب او سالب تلاتة اي جذر كام؟ جذر تلاتة. فبالتالي هيكون معانا الاكس واحد بيساوي تلاتة موجب تلاتة اي جذر ايه؟ تلاتة. والاكس اتنين هتكون بتساوي التلاتة سالب تلاتة اي جذر كام؟ جذر تلاتة. طيب احنا كان عندنا قيمة الواي بتساوي ستة ناقص الاكس. جميل. يعني هنعوض هنا، يبقى الواي واحد، يعني نعوض عن قيمة الاكس بالاكس اللي موجودة معايا هنا، يبقى الواي واحد بتساوي ادي الستة اهي ناقص هنا تلاتة زائد تلاتة اي جذر كام؟ تلاتة. يعني اذا الواي واحد ده هتساوي ستة ناقص تلاتة ناقص تلاتة اي جذر ثلاثة. يبقى اذا الواي واحد بتساوي ستة ناقص تلاتة، يعني يكون ناتج ثلاثة اهي، ناقص ثلاثة اي جذر ثلاثة. يبقى اذا اكس واحد واي واحد دي هتساوي معانا ادي تلاتة زائد تلاتة اي جذر تلاتة، وتلاتة ناقص تلاتة اي جذر تلاتة. طيب نروح للناحية التانية. هنا معانا كانت قيمة طبعا الواي بتساوي كام؟ هنا عندك الواي بتساوي ستة ناقص الاكس، وهنعوض طبعا، يبقى الواي اتنين هتساوي ستة ناقص هنا تلاتة ناقص تلاتة اي جذر تلاتة، وهنا واي اتنين بتساوي الستة ناقص تلاتة زائد تلاتة اي جذر تلاتة. يعني هنا الواي اتنين هتساوي تلاتة زائد تلاتة اي جذر تلاتة. يبقى اذا الاكس اتنين واي اتنين دي هتساوي معانا هنا تلاتة ناقص تلاتة اي جذر تلاتة، وتلاتة زائد تلاتة اي جذر تلاتة. وهذا هو المطلوب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.